الشارع لازم ننظفه. كنت نظيف؟ اي تعرف يعني ما حاله رزق، هذا رزق لازم ننظف الشارع. شوف هاي التراب، هاي هم رشه سيارات هسه تمردنا. اي هاي لازم حتى هذا ننظفه. اشوف هذا يطلع، شو يطلع؟ يطلع يحصل. حيل حيل نظف عدل. تفضل. هي هي. هذا العراق النظيف هو معفن ما يسبح بس مهتم بشارعه. اي شو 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 شوف حتى هذا طلع. هذا شنو طلع؟ شنو طلع؟ شوف وين حصل. تبليع طول. نظيف نظيف، لا نفس الشارع لازم نظيف 24 ساعة. ولا راح اتعب بالشارع بالكم. كل هاي الوادي، كل هاي الوادي. تستاهلون. بيك حظ والله، بيك حظ.